وين يسكن؟ ايه ولاية بوبرداس. ايه رقم رقم 2 باش تفوتيو عليه على رقم 66 صفر وسكتش تاع واسمو رمضان. ايه هيا ألفين فرق بطاطا، 2000 فرق، 2000 فرق. وشنو؟ ما كاش البطاطا في السوق؟ 10,000 بطاطا، 10,000 10,000. قال لك طاح الطوماطيش بصح طلع الفلفل. قال لك رمضان يا ابن عمي تولي كلمه بول كي واحد كيوعد يلحق رمضان نورمالمون نفرحوا حتى ولاو يزعفوا. حشيش شربه بلاشان، لحم كاين، لحم رخيص بصح تاع الحمار. واللي ما عندوش بيه من يشري اللحم يفوت رمضان بجامبو. انا عطاو لي قفه رمضان، عطاو لي رطل تاع السكر، انا عندي السكر زادوا لي السكر. الميزان سرقه في الميزان، الميزان راهو مهرود، الزلابيه يابسه كي القرمود، والقلب اللوز معمر بالدود. رحت نشري اللحم تاع العود، عطاو لي تاع القنفود، والحليب راهو مفقود. الحليب ولا ينباشط كوكايين مول الحانوت. عليه اروح. شو نعطيك شكاره تاع الحليب هذه بالك فيهم تقول، بالك يشوفك الجيران ولا هكذا هاك. افتح القوف افتح، بالك يشوفك جعفر. والله غير عطيتها لك يعني كي راك ما تقضي عليا، فهمتني؟ هاك دي معاها المقارو، المقارو انا بيريمي كاين بيريميك تقوم. انا شريت شكاره حليب بصح سرقوها لي. الناس جامي يسرقوا غير في رمضان. سلام. انا وين سرقت فيها بليونه تاع الزيت، بعتها بفامي. روح انت وبليونه تاع الزيت تاعك واش بيك؟ انا ديت فيها زوج ربطات تاع السلق واش بيك؟ في رمضان يا ابن عمي تحير. حتى هربت، انا هربت من الغاشي، دخلت داخل لي روكار تلاقيت مع الشيطان. قلت له الشيطان؟ قلت له راه يصرى المنكر في المرشي، سرقه تاع الميزان. قال لي شوف انا راني مربوط وراكم تحصلوها فيا. روح خطيني هنايا ولحقتوني، روحوا. وفي رمضان النساء ما يديروش الماكياج، تولي تبان شغل حبه تاع القارص. تولي دايره شغل طراح الحال. ولي جان لي صومو شغل تميت هكذا. انا ما نسمعش الموسيقى في رمضان، اسمع غير الاذان. حمزه واش راكي صافا حمزه؟ شحال الساعه حمزه؟ زوج. انت ما تفرحش ساعتك ما تفرح. روح بعد خرج له شبيك لبيك، قالوا شبيك لبيك كلشي بين يديك. قالوا باليزه تاع دراهم ولا صندوق تاع ذهب. قالوا لا الساعه راهي زوج رجعها لي برك 8 يرحم والدي. ومن بعد كي يروح يقضي راه 2 كيلو بطاطا، راه 20 بليون زيت، 50 خبزه. من بعد كي يروح ياكل بسم الله الحمد لله. الله بوبال. وكاين ياكلوا يشبعوه يضحكوا في الليل يضحكوا. انا حسبت راه يتفرج لي سكاش، كان يتفرج احوال جويه. من بعد عيط الو تلفزيون جزائريه، انا ما راكوش ديرونا في الفيلم تاع سكاكن. روح للمارشي تلقى الفيلم تاع سكاكن اون ديريكت. فهمت؟ ورقاد يظل راقد هكذا من الفجر للمغرب. وبعدين وضع الاذان العصر
ولا الوطن يا الله. وملاطش يعود ينوم غير الشلالات الويدان. تنوضوني مثلي الحمار ولا واش. من بعد الدخان مور الفطور خطر واحد راح يحبس الدخان. ما تكيفش اليوم، ما تكيفش صح فطورك قلتها لي فوق قلبك، انا قرو قلت لك. وكاين يلعبوا الدومين يبداو يفتوا. قال لك يجوز تشرب الماء. قال لك يجوز على بالك بلي مور العصر تغرب الشمس. يجوز تاكل، يجوز. قال لك تروح للمارشي دير دوره مسافر لازم تاكل. يجوز تتكيف والدبزه في رمضان. وش بيك ابو علام؟ الزلابيه تاعك خدم تاعي. الزلابيه تاع البطوط ما ياكلوهاش. الزلابيه تاعي الفيران ما ياكلوهاش. ويجي النمام هذا على بالك واش معناتها الفيران ما ياكلوهاش؟ تسمى انت فار. انا فار انايا. شوف وجا كريمو هذاك يحدهم العاقل هذا. يا ودينا على الشيطان ورمضان. كريمو ما تدخلش روحك. ابو علام هذا يضربني. ما تدخلش كريمو، ما تدخلش روحك. دوف كريمو ما تدخلش روحك. كريمو دوف يا ابو علام يا دوف خاص قهوه ابو علام. دوف كريمو لا تدخل روحك. غير تدخل روحك. تراني قاعد صايم كنت هايل. ضربني واحد بدبزه الوجه المخ تخلخل ليستوما كان تشطح قلبي دي بلاصه. قلت له علاه راك تضربني؟ قال لي غادي يقصر معاه. قال لي وعلاه؟ قال لي غربك رمضان. زاد عاود لي بوحده لهنا شت قطب البجالوبي بين عينيا. وكاين الفشوش ثاني في رمضان. الفشوش هي راهي ثلاثه يا محاينك، ثلاثه مازال 6 سوايع. العطاش راهي ثلاثه. هي كيفاش راني نشوفها. واش بيك تخزر فيا بلا فاس ودبر هذيك؟ واش بيك؟ على بالك بلي نشوف قارو. فهمت؟ نشوفك شكون راه شمها. واش بيك؟ تنيرفونا كاع. واش بيك؟ توكلونا رمضان ولا كيفاه؟ راك تاخذ داعيه. اروح تفطر معايا. انا دير الاذان بوك علاه. دير الاذان بوك علاه. اروح يا جمال ارواح. ايه اساتذه صحيت يا جمال. يعطيك الصحة. طلع 10. l'important c'est le public attaque 10 دونك انا واش نعطيك سي با بابا يهضر مليح. قديم واش حبيت نقول لك كيفاش سوجي تاع رمضان معروف. لي زيستوار تاع لي ليغوم توت سي زيستوار لا معروفين. دونك البروبليم يبقى قضيه انتربريتاسيون. هذه وحده. وزوجه واش انا حبيت نقول لك باسكو عندك هذوك القدرات تاع بارتير دو لا رياليتي، partir d'un fait réel et comment artistiquement parlant rendre le personnage un peu plus irréel. Mais c'est irréel, c'est-à-dire absurde. Et c'est ça l'art en fin de compte. L'art, ce n'est pas de raconter le vécu tel qu'on le voit, mais à partir de ce vécu, comment on le transforme. Comment on le... Par exemple, on a des possibilités. Quand il y a 2 ou 3 petites possibilités les tu nous as proposées qui sont très très bien. حكايه القادوس باش يروح للشيطان يقول له انني مربوط علاش دائما نديروها عليا. صحيح الو راه مربوط في رمضان هو. ايه لا هذه سي اون بيل. هذه شو دير انا هذيك سي ليماج بلو بيل كو البطاطا 4 دورو طلعت 10 دورو. دي زيستوار كونو ريكونو يبقاو اون كاستيون دانتربريتاسيون سي تو. مي عندك 3 ولا 4 بوتيت ايدي هنايا لي qui font ce que je te dis. Parce que l'humour, en fin de compte, c'est vrai qu'on est fin observateur, parce que je trouve qui fait la réalité, les gens devant nous, mais à partir de là, comme matière première, nous la transformons artistiquement parlant. Alors ça dépend, par l'humour, par la tragédie, par tout comme l'effet comme c'est l'humour, comment transformer ça. Je sais pas si c'est-à-dire l'effet artistique à partir du réel, comment on le transforme. Tu as proposé ça les semaines les jazzou.
Oui, tu avais avec le monde avec un peu surréaliste. Voilà ce que je voulais te dire. Ceci dit, tu l'as sauvé un peu par l'interprétation, un tout petit peu par. toujours, hein. Mais ça reste du déjà entendu. C'est-à-dire, en gros, hein, quand même quelques petites idées, mais en gros, ça reste du déjà entendu. 7 sur 10. C'est bien dans la mesure où خير من السمانه اللي فاتت. Articulation مليحه. Une bonne interprétation de certains sujets. كما قال الاستاذ تاع اللي دخلت في ليغو وشفته مربوط. C'est extraordinaire, c'est bien. Tu as joué les deux personnages. Il y a de bons passages, de très très bons passages. C'est mieux que tout à l'heure, de la part dans la semaine passée. عندك une articulation qui est vraiment audible ومفهومة و superbe. عندك aussi un regard moqueur. عندك واحد النظرة هكا شغل ساخره ساخره كما يقولوا. ما تخافش هذا رايي خاص وليدي معليش بات الراي للجمهور. عندك واحد لو روكار هكا موكور سي بيان راك حط روحك فريمون الاز سور سان سا جو تو فيليسيت بور سا سي بيان انا جو مانتيان لو سات تاع الاستاذ 8 صحيت الجبل السنه الجايه ان شاء الله. نهبي. بون كنا في برج منايل عند جمال زيرق. نروحوا لفريد زموره من